خبرنا شو هو روتينك اليومي؟ روتيني اليومي بفيق تقريبا الساعة 9 الصبح. 9 الصبح؟ ولا 3 الظهر بفيق 9 الصبح. شو هي خطتك لتحقيق أحلامك؟ حقق أحلامه ليفيق، أول شيء حقق أحلام. وصلت أم حسين؟ جاي أم حسين؟ إيه جاي أم حسين. يلا هيك بنحكي على رواق. يلعن. أول لحظة من لحظات الانتشار كانت إنه نمت فقت فيديو عليه مليون، عليه آلاف التعليقات السلبية تحت موبايلي، ليش هيك شعره، ليش هيك شكله، شد حالك. كان في استغراب، يعني أنا فجأة هيك انحطيت على الطاولة أمام مليون مشاهد. تواجهي كثير أشخاص ما رح يقتنعوا فيك. صار في مليون متابع، هو رقم حلو، هو نوعا ما مرحلة، بس فادي يعني هو نفسه اللي ما كان حدا بيعرفه واللي في مليون حدا بيعرفه.